السلام عليكم أخوتي، السلام عليكم ولادي وبناتي. نقدم لكم شكون أنا وعلاش جيت. أنا سميتي لزهور المفضحة، هذا ماشي غير لقب، هاد سمية وراها حكاية ما فيها باس نعاودها لكم، حيت جاية من ظاهرة اجتماعية في المغرب اللي هي الشعوذة، اللي خاصنا نوعيو روسنا باللي هي ماشي من أخلاقنا كمغاربة ولا من ديننا الحنيف. وكيما غنهضروا على ظواهر كتيرة داخلة على مجتمعنا. المهم نبدا لكم منين جات سميتي. ملي كنت صغيرة كنت عند واحد السيدة من معارفنا، وتصادف داك النهار مع واحد الشوافة محترفة الشعوذة في ألدون. ألدون اللي معرفوه هو داك المعدن الرمادي اللي بحال النقرة، كندوبوه في العافية وكنعطيوه الشكل اللي بغينا. هاد الشوافة كتهز ألدون كديرو في واحد الكسرونة فوق البوطة الصغيرة، وملي كيدوب المعدن كتلوحو في كسرونة أخرى عامرة بالماء، ومع داك التفاعل بين الماء البارد والمعدن اللي يلا خرج من العافية كتسمع بق بشاخ براخ كل مرة بصوتو. ومن هاد الصوت والأشكال ديال المعدن اللي كتبدا الخدمة ديال الشوافة، كتخدم الخيالات ديالها، كتشرح السبب ديال هاد الصوت منين جا، وضروري تربطو بالحياة الخاصة ديال السيدة الزبونة. مثلا شوفي يا بنت الناس، هاد الصوت ما جاش غير هكاك، هاد الصداع اللي دار يعني المشاكل ديالك بداو كيتعقدوا وخاصك تبتري بيهم. ومن بعد كتخدم لزهور الخيال ديالها الواسع في قراية الأشكال اللي عطاها المعدن في الماء. هادي سحرات لك راجلك كدور بيه وحده كيفكر يتزوجها، إلا ما حضيتي راسك جاي في الطريق شي خبر غيشتتو لك دارك. المهم أشكال كتيرة ومعاها تحذيرات كتيرة من داكشي اللي تتخاف منه أي مرأة. ومن بعد كيشربوا أتاي ولا قهوة مع اللي رزق الله، وكتعطي فيه لزهور الخبرة ديالها للزبونة باش تفادى تشتت الأسرة، كيفاش تقابل الراجل أو تعس عليه، كيفاش تتعامل مع الناس والزبونة، ما كاين غير معقول هادشي يا شريفة عندك الصح. المهم في خضم الحديث دخل الزوج ديال السيدة، سلم على لزهور ودخل لبيتو. عيطت ليه لزهور بجرأة: أجي الشريف ندير لك ألدون. جاوبها الراجل: تفلاي وتنزي وكان على ديك المسكينة اللي كتثيق فيك، وما أنا عارف باللي داكشي ديالك كامل خرافة وكذوب. جاوباتو لزهور بسرعة وبكل ثقة: هاد الهضرة اللي كتقول كاع كيقولوها الرجال اللي كيخافوا يتفضحوا قدام عيالاتهم، أنا راه كيسميوني لزهور المفضحة. من هنا خديت هاد اللقب، حيت جا من قصة واقعية في المجتمع المغربي ومن ظاهرة مشينة اللي خاصها تحيد من بلادنا. ولقب المفضحة حيت أنا غنفضح كاع هاد الظواهر الداخلة على مجتمعنا العريق. غنهضر على العقار والفوضى ديال السماسرية اللي ما خلاو لا بيع ولا شراء. غنهضر على الغلاء المعيشة وعلى انتشار المخدرات بين الشباب وعلى التسول واستغلال الأطفال وعلى الهم ديال السكن في الشقق. غنهضر على كاع هاد المواضيع بجرأة، ما يهمنيش انتقاد حد مادام بغيت بهاد البادرة خير البلادي والأسرة المغربية. كنعرف باللي المعقول صعيب، ولكن التشخيص والجراحة هما اللي كيحيدوا الورم. أنا مرأة مغربية عايشة الواقع وكنهضر من القلب. ملي قلت أنا مفضحة ماشي جاية للسبان ولا غير الانتقاد ولا نوجه السهام غير للسلطة والمخزن. إياه الدولة والمخزن عندهم دور كبير في ضبط المجتمع بالقانون والمؤسسات ديالو، وغنفضح أي تغاضي وقصور منهم. ولكن باش نكون حقانية، كاين ظواهر وتصرفات كتيرة جاية بسبب الأسرة والعائلة وبسبب الغياب ديال الوالدين في حياة ولادهم وبناتهم، خصوصا في هذا العصر اللي هجمت علينا التكنولوجيا وما خلات لنا حتى شي خصوصية. يعني غنفضح المؤسسات ديال المخزن اللي ما كتقومش بدورها، ولكن غنفضح كذلك الأسر اللي ما كتقومش بدورها والوالدين اللي ملهيين على المراقبة ديال ولادهم. غنفضح السماسرية والفراكشية اللي كيستغلوا كل فرصة يسرقوا فيها رزق الشعب ويعكروا عليهم الاحتفال بالمناسبات اللي كيقدسوها المغاربة. ما عندي عداوة مع حد وما كيهمني غير مصلحة بلادي. غنفضح أي عمل غير مسؤول بلا خوف، واللي قال أنا غلطة يجي ناقشني.
أنا غنفضح، ولكن غنحل الحوار معكم، نناقشوا الظاهرة، نعطي حلول عملية اللي كتمشي مع مجتمعنا. ما فيها باس نجيبوا تجارب شعوب أخرى، نستفدوا منها ونكيفوها مع ثقافتنا، ولا كاع نبدعوا حلول غادية مع تقاليدنا. أنا من كل مدن وبلدات المغرب، من طنجة العالية للكويرة الغالية، من أكادير لفيقيق. أنا عزيز عليا نجول في بلادي، كل مرة نجيكم من مدينة ولا قرية مغربية نعطيكم عليها لمحة، خصوصا بداكشي اللي كتشتهر به، ونستغلوها مناسبة نشجعوكم وتدوزوا العطلة ديالكم في المغرب وتشجعوا السياحة المغربية. بلا ما ننسى نفضح الجشع ديال الكرا ديال الشقق في العطلة، والغلا الكبير اللي ما عنده حتى شي معنى في العطلة، وكيخلي الناس يدوزوا العطلة ديالهم في الخارج ويصرفوا فلوس محتاجها نيت الاقتصاد المغربي. راني قلت لكم أنا لا زهور المفضحة. يالله بسلامة عليكم حتى الحلقة أخرى، وما تنساوش تشتركوا في القناة وتصيفطوا لي المواضيع اللي كتشغلكم واللي بغيتوا نفضحها ونتلاقاو ليها الحلول. يلا خليتكم في أمان الله وحفظوه، ونتلاقاو في حلقة جاية مع لا زهور المفضحة اللي كتفضح باش تصلح، ماشي غير تسب وتجرح.